انت هلا في زلمة حيطلع من الباب من هون، انت بتقعد هون، هذا الباب مفتوح. ماشي؟ انت بس سلطيه هيك راس الحارة، راس الحارة، اذا يعني احنا راس حارة بتعمل معه. هون ما في حدا، هون هون بس أبطال الجيش الحر اتحاد لأحد أوكار الشبيحة في دمشق. شوي شوي. الله اكبر عليك يا دكتور، الله اكبر. الله شوفي. ما فجرت. فجرت امبارح، فجرت فجرت. شو الضرب لك هون؟ رصاصة. هي قداحة.